ما كنبغيش نبكي في هذا الموضوع، ولكن والله القسم الا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم. عرفتي صفوان؟ لا، ماشي داك الشيء، غير 13 ولا شي حاجه. ايوا باز. وانا اصلا فيا الوسواس. هانتوما من بعد ما دلكت هذيك ديالي، هانتوما درتها هنا باش تطلق بوحدها، نحطوها هنا تندوزو عندها ان شاء الله. المهم هادو المقادير ديال الكيكه اللي غادي ندير. كنت عاوله ندير ديال الشكلاط، قالوا لي ما اتفقوش معايا، قالوا لي لا، ديري لنا غير كيكة عاديه. هانتوما الكيكه ديالي شنو كنحتاج فيها: نص كاس ديال الزيت، هكا كاس ديال سنيده دانونا، شوية ديال الماء باش تكون منفوخه، هذا باش نعبر الدقيق ديالي، هنا ثلاثة البيضات، عندي جوج خميرات حمر، وحده بيضة وشي شوية ديال الخل. المهم غادي نبداو على بركة الله. يلا فاطمه، على المهم بركة. نتوما فاطمة. غادي ندير. فاطمة. المهم حاول غير سديد تبي الشغل الناقي من التواريخ. منى تتبغي غير داكشي يدوز. شوفي فاطمه، عندها الحق، داكشي اللي بقى خليه تديه معاها، مالك؟ مرحبا خالتي منى، انا اصلا راه دشت مع امي، غادي نمشي مع خالتي منى نجلس عندها. راه فاطمة والوالدة دابزو. ماشي دبزنا، غير زعما هكا داكشي خفيف. داكشي صافي. خفيف. جاينا لي فاطمة هنا يا ربي يا ربي. من المشاكل هذا تساوي. المهم خالتي منى ما كنشدا لكم حيت شاده صفوان، غادي يبان داكشي باش ما كنشداش. المهم لكم انا غادي البنات. نمشي لهيه لحقاش ما عنديش ال prise هنايا، نمشي. شنو غادي تبقي ديريها فاطمه دي؟ غادي ندير البيض مع السنيده والزيت. يلا ديريهم، يلا. غادي نمشي لهيه. ديريهم. وكيفين نهرس البيض هنا؟ الطبلة ديال الدجاج. الهانت. فاطمة سعدو. هكا. يلا اتفقي، هانت. سعدو يضع ما لناش هذا نقولشي تعمر ديك السباله. هانت، شتي؟ ها ولا هنا، ها مالك فاطمه؟ هانت. ما بغيتش تمشي طيح شي وسخ. لا لا، ما يطيح لا وسخ لا والو، هانت. وبالنسبة لل moule اللي استعملت فاطمة البنات، استعملت هذا ال moule هذا، هانتوما هذا ال moule العجيب، وغادي تصاوبها ان شاء الله يا ربي. هانتوما صراحة ال moule غزال، وباش ما يلصق ما حتى شي حاجه، راكم تشوفوا كي دارت له بالزبده، طلاتو مزيان مزيان، ومن الفوق دارت. فاطمة صغير نلطام ثاني. شي لا فاطمه، شي لاطه بحال هادي خالتي منى بغات لاطه. خالتي منى ان شاء الله غادي نشريك جوج لاطات مش غير وحده. ان شاء الله يا ربي. لا لا، غير خدمة خمس قشرات قاع. واش هاد خالتي منى؟ امين يا ربي. يزفنا. شوفي يا فاطمه، هادي ما عندكيش شي كركاع ولا شي حاجة ديريها له؟ لا؟ ما تعجبنيش انا بالكركاع. كيما كدير لها سهام، لا ما عجبهاش. تعجبنيش هذوك الفواكه، فواكه الجافه ما تعجبونيش. إيوا. واخا بسامح باش يجي المذاق هو هذا. ايوا ديري قبصه ملح، ديري. المهم حنا تافهين. القبصه اللي وسيت صفواني عبد الجواد. المهم كان شي حاجة تهزري خالتي منى. شوفوا صفوان الباس. حطيت ال vanille، هزات ال vanille وعطاتها ليه، حطيت اختي حنا دانون. ولدي هو الاول، مالك يا هزات فاطمه؟ دانون عطاتها ليه. راه ما عندك حتى حاجة تما. اش ميانا فاطمة. وشنو هذا؟ إيه، صفوان ودماغك كتعفى. والله وليد هذا والله. واحد الحاجة وقعت لي المتتبعين، عيني تدور. كيقولوا ناس الزمان فاش كدور، قال لك غادي تشوفي شي حاجة شحال اللي ما شتيها. تشوفي شي حاجة شحال ما شتي، ولا شي حاجه غادي تفرح، بحال شي cadeau، بحال غتجيك أنا شي فرحانة بحال دابا. جايك فاطمة شي cadeau. أنا فرحانة راه جايك بزاف. بزاف ديال كتحسي الهدايا من بعينك تدور بلجيكا. من الداخل. جايك انتي، جاي خالتي منى، الوالده، ايوا غير يا ربي امين. يسهل عليها يا والله وصلك شي يسهلها. بخير. الوداد اللي هي يانا صفوان، الله يكثر خيرها وشكرا ليها بزاف بزاف والله. بزاف. بالاخص كاع الوالدة صيفطت لها هذيك l'appareil ديال السكر مسكينه. والله الا بزاف. كتخسر. جميلة، شكرا بزاف ولا غولي مرحبا. قالت لي الوالدة اجي عندها مرحبا بك اميله، قالت لك اجي مرحبا بك والف مرحبا، الله يخطيها. شكرا ليها اللي تفكرك غير بكلمه زوينه، راه زعما مزيان، وهي دايرة معنا الواجب ديال بصح، صراحة دايرة معنا داكشي ما يديرش معاك العائلة ديالك، صراحة الله يخطيها علينا وصافي. تعامل المشاهدين الاخوة ودخل نسل وخاصنا هي نوحيد ولا سن. والله الا بصح. ربي تحية المشاهدين. يا ربي امين، يا ربي امين، يا ربي امين. جلسنا. ولا يخطي حتى جمعه، ولا يخطي يعني ستة ايام دوك الحويجات مسكينه. كاع المشاهدين ديالنا كاملين، حنان، كلشي كلشي كاع المساهمين. باش ما نساوش شي واحد ويغضب. والسرخي دعوة سواد خي كلشي. واش مسكينه كتعترف هذا عليا. النور ذا سواد سمحة. ماشي مشكل الوالدة مسموح. تمازيغ شدت التيسين شاور ذات داكش. التيسين تغماسك سنين لا تريحتي. ايوا دابا ربي ان شاء الله الوالدة يجيب ربي يرزق ويصاوب لك السنان ان شاء الله. دابا جايين غير المفاجات ان شاء الله يا ربي. اختيار مليون ديال غداني. ديال ال fixe. قالت الكيك حرام. الفيكس حرام. داكشي اللي كيقولوا. ما نعرف. داكشي اللي يقولوا، انا ما عرفتش الصراحه، ما لا، عرفتش. لا. مشى الحاج ولا. المهم المتتبعين، شوفوا، حنا ما عرفناش، تخليونا في les commentaires واش fixe حرام، حيت كنشوف الاغلبية داير ال fixe. لا، اغلبية الناس دايرين fixe، ما دايرينش. كاين حتى اللي كيدير غير سنة fixe كاع، الا ما قدرش يدير الفم كامل كيدير غير سنه. دابا ولاو كيديروا الناس Hollywood smile. وتا Hollywood smile راه fixe fixe، غير كيحيد السنة ديالك. وكيركبوا لك fixe من الفوق، وفاش كتحس برا فمك مثلا مريض ولا شي حاجه، كتمشي عاوتاني تعاود يحيدهم لك الطبيب وكيعاود يركبهم لك حتى هذوك راه fixe. السنان ديالك. والله بنادم يحاول على اسنانه. بنادم يحاول على انتم اسنانه. شوفوا الشتيوه، تبارك الله، هاد النهار الشتيوه كثيرة ما شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. راه فاطمة مشى الحال على الفطور. وهي مشى الحال. قيمة تفضل. ايوا الوالدة غير ديري لنا شي فطور ديري. تستاهل كل خير. هاد النهار دخلت الكوزينة صراحه، فاطمه، حتى جيت عندكم ومريضه، كون ما كون عاونتكم ديال فاطمة كي عارفه. كما يدي المخزن. ربي يخليك. فاطمة ولات جا شي واحد، ايوا كدير خدتي المورا دانت دوار نخمر وستحلف نبقى جيري. ايوا الله يجعل البركه، بنادم ما يديرش الاسراف. ربي يخليك، ربي يخليك. شنو كديري؟ بعض المرات كندير الطراب هكا ونجي حتى للسيجور ونرجع ونخلي الطراب هكا. كيطرب. اه، كنخليه هكا ولكن شي غادي نتكل. ماشي، شوف وكيدور. كيدور، اه. فكرة زوينه. ولكن لا طاح ولا كل غادي يتكل، شتي كيخليه بوحدو يدور. والله العظيم. انا مخترعه. انت مخترعه يا انا فاطمه. classe. عطيك المقادير دابا ولا؟ صافي، تقريبا كلشي باش اختراعات. اللي كتغسليهم اختراعات. مامي. ما كاين ما الكوسه العادية. نوريكم ان شاء الله. ديري شوفي ما فاطمة ولا لا؟ اه، نوريكم الشكل النهائي ديالها البنات كي غادي يجي. صباح. صباح صباح نير نطمزين. لا حير نطمزينا مامي. كيرش صبوانه بس. السباسيوله زوينه. والله الا واعره، ما كتضيع لك حتى شي حاجه. ها نتوما هي الكيكه ديالنا. المهم حتى نوريكم الشكل النهائي ديالها من بعد ما كطيب. ها نتوما البنات، شوفوا المسكوته ديال اللي دارت اختي فاطمه، كطلعت زوينة وفشفشه ما شاء الله. ها نتوما طلعت غزاله صراحة وفنه فنه. كنت باغا نشارك معكم البنات هاد ديك la crème اللي وجدات، crème pâtissière، ولكن ما شاركتهاش معكم بحكم انني صافي تكيت وانا نعس ما فقش داكشي. باش تشوفوا كي دايرة غزاله، شوف كي وجه البنات، فنه فنه. المهم دابا غادي نمشيو ان شاء الله نفطروا، بصحتكم وراحتكم الفطور يا اغلى متابعين. المهم على ما نفطر باش نرجع باش نجاوبكم بزاف على les commentaires اللي كتخليو ليا الغزالين ديالي، غادي نجاوبكم بكل صراحه. المهم لي شينات تسمحين حقا الشنا، وبقاو معنا في la vidéo. ناس من بعد ما كلينا الكيكه ديالنا، صراحة طلعت زوينه، واخا انا الشهية ديالي هاد الايام مسدودة ديال بصح، ما كنقدر لا ناكل حتى شي حاجه. الا لاحظتوا غادي تشوفوني ضعفيت بزاف، حيت الشهية ديالي كما قلت لكم مسدوده. انا من الناس اللي كيضعفوا بزاف، ولكن وجهي ما كيضعف لياش، كان كيبقى وجهي هكا غليظ، ولكن لاحظت انه ضعف ليا بزاف بزاف البنات، ولكن الحمد لله على كل حال. جيت باش غادي نجاوب بزاف ديال الناس اللي كيكتبوا لي في les commentaires: غزوله، يكمل الخيانة الزوجية اللي لقيتي على الزوج ديالك، داكشي باش باغا تفارقي معاه، داكشي باش عندك مشكل معاه، داكشي باش كتهضري بالالغاز، ما تعطيناش راس الخيط وبزاف ديال الحويجات. اليوم اخوتي العزاز غادي نجاوبكم على هذا السؤال هذا، وغادي نقول لكم الصراحه. بالنسبة للمشكل اللي واقع ليا انا، واقع ليا واحد المشكل كبير بزاف البنات، كبير ديال بصح. مشكل اللي تدخلوا فيه ناس اخرين، مشكل اللي بغاو ناس اخرين يفرقوني على الزوج ديالي ويفرقوني على الابن ديالي بايتها طريقه. صراحة ما كنبغيش نبكي في هذا الموضوع، ولكن والله القسم الا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. كنقولها وكنعاود ناكدها، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. الله ياخذ الحق ديالي. هادشي اللي غادي نقول لكم اخوتي العزاز. المهم ما عليناش، كما وعدتكم راه غادي نتطرق لكلشي في الفيديو الجاي ان شاء الله في القناة الرسمية ديالي، اللي غادي نعاود كلشي للمتابعين ديالي اللي محتاجاهم يوقفوا معايا. بالنسبة للخيانه الزوجية ما كايناش اخوتي العزاز. الناس اللي كيسولوا واش خانك الزوج ديالك، واش لقيتيه مع شي وحده، واش هادي، هذيك الهضرة ما كايناش نهائيا. السبب ديال الخصام ديالي انا والزوج ديالي واحد المشكل اللي واقع ليا حاليا اللي كنعاني منه، وواحد المشكل اللي اش غادي نقول لكم، تمنيت كون نقدر نشاركوا معاكم باش تلقاو معايا الحل، ولكن للاسف الشديد ما نقدرش اخوتي العزاز. كما قلت لكم حتى نطرق علاش في الفيديو اللي جاي ان شاء الله يا ربي في القناة الرسمية ديالي. بالنسبة للناس اللي تيقولوا لي واش خانك اشرف، لا ما خانيش نهائيا. اشرف واحد الانسان اللي تيوقف معايا وديما مساندني وديما واقف معايا بزاف ديال الحوايج اخوتي العزاز، ولكن في هذا المشكل ما اش غادي نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. في اي واحد، في اي واحد، في اي واحد باغي يأذيني وباغي يشت ليا زواجي وباغي يفرقني على ولدي، حسبي الله ونعم الوكيل. اخوتي كما قلت لكم لحد الان مازال ما قلت لكم شنو هو المشكل اللي عندي وشنو هو المشكل اللي كنعاني منه. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو في القناة الاخرى ديالي ديال غزوله تيفي، وغادي نشرح لكم وغادي نعاود لكم كلشي من جديد، وبغيتكم توقفوا معايا، محتاجاكم ماشي شوية بزاف. انا ما عمري خرجت وطلبتكم توقفوا معايا حتى لهاد المرة هادي، حيت ما لقيت لراسي جهد، ما لقيت لراسي حتى شي واحد اللي غادي يوقف معايا، حتى شي واحد اللي غادي يتضامن معايا، حتى شي واحد من غيركم نتوما خوتي المسلمين فين ما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن، كاع اللي قلبو طيب وكاع اللي قلبو حنين وكاع اللي قلبو في وجه داك الصبي اللي عندي يوقف معايا ويساعدني ويعاونني اخوتي العزاز. هادشي اللي كاين هو هذا. راه جاوبتكم على الخيانة ما كايناش اخوتي العزاز، وبغيتكم تدعيو معايا، دعيو مع اختكم غير ربي يفاجئها عليها وربي يخففها عليها. كنبغيكم بزاف بزاف وكنحماق عليكم، وانتظروا الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نتطرق لجميع الحويجات اللي غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله يا ربي.